السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم ماجي إيد. دونك اليوم غنشوفو تشيما ديال الفيديو رقم واحد اللي تكلمنا فيه على نسبة التقدم النهائي وعلى البي اش وعلاقته مع اش هو او بلس. ثم شفنا الدالة اللوغاريتمية العشرية اللي هي دالة عكسية ديال ما يسمى ب 10 أو 10 أو أس، يعني 10. اليوم غنشوفوا واحد، أو في هذا الفيديو الثاني دونك غنشوفوا واحد ما يسمى بواحد لا نوسيون جديدة ما يسمى بخارج التفاعل، اللي هي مهمة جدا في الكيمياء. وبسم الله. دونك خارج التفاعل اللي غنشوفوه بشكل عام، عندنا واحد التفاعل بلس بي سي بلس دي إيسي. دونك ما هو خارج التفاعل؟ يعني داك الكوسيون. فوالا. دونك هذا كيتكتب بهذا الشكل. فوالا. ان بوان كيو ار بوان إيسي et de la virgule. غنشوفو ليش كتطلق. دونك هنا غنشوفو أن خارج التفاعل هو النواتج أو تركيز النواتج. هنا لانديس أو أزارو. دونك تندير واحد البوان إيسي. في الآخر غادي نعرفو هي علاش أس هاد السي هنا في التركيز ديال دي أس دي مقسوم على التركيز ديال المتفاعلات أس أ في التركيز ديال بي أس بي في هذه أو في هذه الحالة إيسي. فوالا. غادي ناخدو حالة خاصة أن اش دوزو ديال كيفما يكون الحالة ديالو اللي كيساوي لينا واحد، ثم التركيز هنا يعني مول بار لتر، ثم التركيز ديال الصلب يعني أي حاجة صلبة إيسي حتى هي كتساوي واحد مول على اللتر. بمعنى أي كلمة وصلنا اش دوزو أو وصلنا أي عنصر كيميائي صلب دونك كنعطيو واحد. إذا علاش درنا هاد لو بوان؟ مثلا عندنا كيو ار مثلا في الحالة البدئية، دونك بمعنى أننا كتكون عندنا سي إي إيسي يعني ثم دي مثلا دي إي مقسومة على أ إي إيسي بوان. فوالا. دونك ثم بي إي يعني كنعوضو داكشي اللي بغينا. مثلا كيو ار في الحالة النهائية يعني التركيز ديال سي في الحالة النهائية، ثم ديال دي في الحالة النهائية مقسوم على أ في الحالة النهائية أس أ، ثم بي في الحالة النهائية في هذه الحالة. وتختلف الأمران. مثلا لو أن السي ما كانش عندنا والدي ما كانش عندنا النواتج في الحالة البدئية دونك غتساوي كي ار إيكال أزيرو. في الحالة النهائية دونك هذا كلام آخر أن النواتج كتزيد والمتفاعلات كتنقص، اللي غنشوفوها كأمثلة في النوع واحد اللي درت في الفيديو الأول. إذا دونك غندوز لما يسمى بالتطبيق ديال خارج التفاعل. دونك إذا خارج التفاعل في الحالة ديال النوع الأول اش بلس اش
دوزو اللي كيعطينا القاعدة توجور اكو ليكيد بلس اش 3 او بلس. فوالا اذا دونك درنا ان زيرو او سي ا في، ثم هذا ديما وفير، ثم عندنا ان زيرو ثم سي ا في ناقص اكس ثم اكس ثم اكس ثم سي ا في ناقص اكس فينال ثم اكس فينال ثم اكس فينال. ودابا غنرجع في الفيديو السابق ان ا في الحالة النهائية يقال التركيز ديال اش 3 او بلس في الحالة النهائية اللي كيساوي عندنا اكس فينال على في. فوالا دونك ثم غنجي لهاد الحالة الأولى هنا. دونك هذيك شفناها من الجهة الأخرى، دابا غنشوفوها. بمعنى أن هذا هي كمية المادة في الحالة النهائية ديال الحمض AH اللي إيكال سي ا في ناقص اكس فينال. معنى جوج الحالات كناخدوهم. هذا علاش لأن خارج التفاعل هو باعتباره التركيز ديال النواتج على التراكيز ديال المتفاعلات. إذا دونك باش نمر أنا للتركيز نقسم هذا على في، نقسم هذا على في، نقسم هذا على في. إذا كيعطيني التركيز ديال AH في الحالة النهائية اللي إيكال في مع في بشاش يعطيني سي ا ناقص اكس فينال على في. ثم كنجي كنعوض اكس فينال في هذه الحالة باش بالتركيز ديال اش 3 او بلس في هذه الحالة، واللي ممكن أن نركز أكثر فوالا باش نحسب بأشكال مختلفة ما يسمى دونك هذا هو اللي نحتاج ليه أنا في خارج التفاعل. دونك بالتالي ما تيبقاش عندي أو ما تيبقاش عندي هنايا بالنسبة للجدول الوصفي أهمية. دونك غنحيدو. فوالا دونك إذا غنمشي غنخرج خارج التفاعل في الحالة النهائية اللي إيكال اش 3 او بلس ديال النواتج في الحالة النهائية فاش في التركيز ديال موان في الحالة النهائية مقسوم على التركيز ديال اش في الحالة النهائية في التركيز ديال اش دوزو في الحالة النهائية. إذا قلنا بأن التركيز ديال اش دوزو في الحالة النهائية إيكال 1 مول على لتر، ثم اش 3 او بلس و ا موان كيتساويو. إذا غنهزو اش 3 او بلس في اش 3 او بلس كتعطيني التركيز ديال اش 3 او بلس و كاري مقسوم هذا كيساوي 1. كنرجع كنهز ا اش في النهار اللي إيكال سي ا ناقص تركيز بلوتو منزلبش. فوالا دونك هنا في الحالة النهائية في الحالة النهائية إيسي. إذا دونك هنا خارج التفاعل بدلالة ما يسمى بتركيز الحمض سي ا وبتركيز ديال اش 3 او بلس. إذا غنرجع دابا غادي نشوف أن التركيز ديال اش 3 او بلس اللي خرجناه هو 10 بويسونس موان بي اش. إذا كتعطيني 10 بويسونس موان بي اش الكل أس 2 مقسوم على سي ا ناقص 10 بويسونس موان بي اش اللي هي 10 بويسونس ناقص جوج بي اش مقسوم على سي ا ناقص 10 بويسونس موان بي اش. فوالا دونك إذا بدلالة بي اش أيضا. إذا دونك هنا كنحافظو كيو ال فينال إيكال اش 3 او بلس او كاري على سي ا ناقص اش 3 او بلس، أو بيان كنحولو يعطينا 10 بويسونس موان 2 بي اش على سي ا ناقص 10 بويسونس موان بي اش، بمعنى بالدلالة على حساب
الاستاذ اشنو باغي في هذه الحاله. فوالا دونك اذا جو ريفيان للصعب واللي هو ديما مطلوب ديال كيو ار فينال ايضا في هذه الحاله. اذا اول حاجه او هنا اللي كننصحوا به التلميذ ان هذه يعرف يوصل لها او مينيموم. هذه ثم الشيء الاخر كيبقى سهل بالنسبه لينا حنا اذا او بالنسبه للتلميذ لو انه يركز واحد شويه. فوالا دونك اذا غنرجع اللي خرج في الفيديو الاخر. على السي ا بمعنى ان التركيز ديال اش 3 او بلس ايكال السي ا فاش في طو. اذا غنعوض دابا هنا وغنعوض ثاني هنا. دونك غيعطيني سي ا في طو لكل سيجنال مقسوم على سي ا ناقص سي ا في طو. فوالا دونك اذا غتعطينا سي ا او كاري في طو او كاري مقسوم على سي ا عامل الواحد ناقص طو. دونك بالتالي غنختزل السي ا مع السي ا دونك غيعطينا لو فامو سي ا طو او كاري على واحد ناقص طو. فوالا دونك التعبير ديال خارج التفاعل هاد المره شفنا الاولى باش 3 او بلس، شفنا الثانيه ديسكريسيونس بي اش او بالبي اش. دابا غنشوفوا بدلاله طو او نسبه التقدم النهائي في هذه الحاله اللي هو تري امبورطون على اي لين. دونك هو سي امبورطون في هذه الحاله. اذا عندنا التعبير الاول، التعبير الثاني، ثم التعبير الثالث، ثم عندنا ما يسمى بالتعبير الاصعب ان بتي بو، لكن غنشوفوا بدلاله اكس فينال و اكس ماكس. دونك اذا غنخليو توجور التركيز ديال اش 3 او بلس فينال او كاري مقسوم على التركيز ديال ا اش فينال. فوالا alors donc je reviens للتركيز او هنايا دونك سي ديجا في هنايا مانيش سي ا ناقص التركيز ديال اش 3 او بلس. فوالا دونك لي تيساوي اذا التركيز ديال اش 3 او بلس كيساوي اكس فينال على في، بمعنى غيعطينا اكس فينال على في لكل اس 2 مقسوم على سي ا ناقص اكس فينال على في. حاجه الاولى لا يمكن الاختزال، بمعنى اكس فينال لا يمكن الاختزال الا بعد توحيد المقام في هذه الحاله. دونك غادي تجي سي ا غنوحدو المقام ناقص اكس فينال على في. فوالا بمعنى غادي نولي عندنا اكس فينال على في او كاري فاش غنضربوه في المقلوب اللي غيعطيني في على سي ا على في ناقص اكس فينال. فوالا دونك غيمشي هاد في مع هاد في، دونك غيبقى عندنا واحد على في اكس فينال او كاري مقسوم على سي ا في ناقص اكس فينال. أو سأعيد المسألة بشكل آخر أوضح بكثير في هذه الحالة. علاش هنا وقع لي هنايا ما مغصتش في المكتب باز ان بروبليم. فوالا دونك إذا هنا كيو ار فينال اللي قلنا أن إكس فينال على في لكل أس 2 غنوحدو المقام سي في ناقص إكس فينال على في. دونك غيمشي لنا في مع في، دونك غتبقى لينا واحد على في إكس فينال أو كاري على سي أ في ناقص إكس
فينال. فوالا دونك هنا ممكن نشتغل شيئا ما على ان اكس ماكس، ما تنساوش هاد العمليه اكس ماكس ياك ايكال سي ا فاش في. اوكي alors دونك هنا ممكن نشتغل بشكل ما. alors دونك واحد على في معنى هذا غيجي لهنا تعطينا شحال سي ا على اكس ماكس في هذه الحاله. دونك واحد على في دونك عطينا سي ا على اكس ماكس ايسي، يعني ممكن اشتغل على هذه العمليه. ما تنساوش ان اكس فينال او كاري على اكس ماكس ناقص اكس فينال ايضا. دونك على حساب التعبيرات اللي بغينا في هذه الحاله ممكن اننا ندخلوا في اطار اخر باش نحولوها لطو او شيء من هذا القبيل، او نستعمل طو اللي هو عندنا العلاقه توجور ما نساوش العلاقه ديال اكس فينال على اكس ماكس، بمعنى ان ممكن نعوضوا الطو اللي خرجنا قبيله اكس فينال على اكس ماكس وممكن نخرجوا لهاد العلاقات. دونك هاد العلاقات هي نورمالمون علاقات التي تستوجب ان عندي 4 الحالات او 4 ديال الاشياء هنا في هذه الحاله. دونك نستعمل هذه في حالات الى غتخرج لنا معادله من الدرجه الثانيه باش نخرجوا مثلا اكس فينال شحال كيساوي. دونك في حالات صعبه نوعا ما في هذه الحاله. اذا دونك غنرجع إيسي الى ما يسمى ب ثابته التوازن. دونك اذا هنا غنمشي لثابته التوازن او مسمى ب ك. دونك ثابته التوازن دونك لا تتعلق الا بدرجه الحراره، بمعنى ان لما تغيرش لنا درجه الحراره ما تتغيرش لنا ما يسمى بك. دائما ك في جميع الحالات تساوي كيو ار إكيليبر او كيو ار فينال. فوالا دونك ثابته التوازن اللي هي معروفه. دونك سنرى ابخي كومون سا سو ترافاي هاد لي شوز إيسي. اذا دونك هنا ما يسمى بثابته التوازن يعني اللي تتعلق بدرجه الحراره اللي غنشوفوا ابخي في فيديوهات اشي ان شاء الله كيفاش ان الضوء يتعلق حتى هو بالتراكيز ويتعلق بكا الى اخره. دونك اشياء اللي هنا اللي غادي نعتمدوا عليها الحمض كيف انه حمض يتاثر بما يسمى بالتميز او عمليه التميز، كيفاش البي اتش كيفاش يعني غادي يطلع ولا غادي ينزل الى اخره. دونك غنشوفوا في الفيديو الثالث ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا على الانتباه. ما تنسوش انكم تابونوا في قناتكم ماجي ايدي وشكرا.